Tout droit. ماشي هكذا tout droit منا العقل نوردينا روح vas-y vas-y. هاي منا راك تشوف la ville تاعها تبان quand même. Même pas رحت منا تخرج منا. ما تخرج. C'est notre bretelle, c'est ça. Militaire هذا non. مشيش في الوصية منا. صح وهران c'est meilleur. شوفوا انت واش انت واش فيها؟ معليش. انا je pense وهران واحد ما يلحقها. مليحة. لا لا هي la meilleure في l'Algérie كاع. ما نهضروش. وعنابة je connais pas, jamais été. ان شاء الله. Mais حابة نزيدو نديرو عنابة كاش نهار نورديت. تمشي 18 زادو 18 كيلو. هاي نوردي ندخل la montagne. دير clignotant parce que انا كان عندي واحد يخدم معايا في la chaîne، كون كيما هذه الطريق ندير له direct، فهمتي؟ ندير système direct. هاد لا تشوفي هذه اللي راهي هنايا، هاد l'image راهي في le monde entier يشوفوا فيها الناس، ومن بعد تكسر معاهم يقولوا لي وراك، نقول لهم راني في عين تيموشنت، راني رايح بلاصة فلانيه، يسمحوا لي دوك نهبط حاجة. على بالي شدهم يا نقول لهم سمحوني نغلق la chaîne، راني جاني البول نهبط نبول، من بعد نعاود من بعد à toute. قول لهم البول، قول لهم réunion، قول لهم عندي شغل. ومن بعد هما ما يامنونيش، يقولوا لي ما كاش ما عندكش انت قاعد تصور. نبدلها نديرها auto reverse، نصور روحي نصور، نقول لهم راني هنايا، نقول لهم شلهم مليحة، بصح ماشي انا اللي نديرها، انا اللي نسوق ما نقدرش ندير هكذا، لازم واحد يكون معايا. كمل سوق. فهمتي؟ وثاني باش تكون مليحة، باش direct يمشي، لازم la connexion تكون مليحة، ماشي تكون la connexion ضعيفة. دوكا راهم يهضروا غير على تلمسان عندي. يقولوا لي راهو جبت هذاك واحد الكاميو راهو يبيع البطيخ قدام الطريق، يقولوا لي شحال سقسينا شحال يسوى البطيخ، نقول لهم بعد يدخل المروكي يقول لي البطيخ عندنا راهو يترامى. مليحة tu communiques. معليش petit à petit tu vas devenir. اه بصح انا كي ندير له direct ما نبغيش.